هذه اني. موجودة هنا بالقادسية. بنية جوزائية هوائية، يعني ممكن هسه كان ببالي كاظم ارجع احول على شيرين وبعدين اسد المسجل واقعد كئيبة، وما اعرف شنو اللي مكئبني وماكو شي مكئبني، وانا اصلا مو كئيبة، يعني ما عندي شي، بس عادي وكل شوية عندي شي. هسه نعست، ما فتحت السناب شفت عادي صاحية، بس هسه نعست. كل 10 دقائق يختلف مزاجي، شي جديد. الله يساعدني. صالون منير صاير هنا، شوفوا التقاطع، هذا التقاطع اللي راح يجي هسه شوية هو مال مستر ميلك، اسمه سيد الحليب، وهو هنا. باع شنو جبت الأناية. أنان نايمة، أن نايمة. أنان نايمة. ماما أنان إيدها بعد ما تنزل. أنا إيدها تطير من جديد، بس شوف شوف. خذيهن خذيهن أن. واو، قولي واو. أن سوي واو. يلا. نعسانة هي بس صاحية على مودهن. تاكلين نام نام؟ اخذي هذا، هاي ال gloves الك، اللفة الي. Okay؟ Okay؟ تردين اللفة؟ يلا فتحيها. هو هيك يفتحها؟ Diet diet، هاي مو زين عليك. فتح حلكك فتح حلكك فتح حلكك، يلا يلا فتح حلكك فتح حلكك فتح حلكك. اهم شي diet، اهم شي انا مسويه diet، اطلب برجر لحم جبن diet. هاي موجودة وهاي ما موجودة. يا كوي باي. ايش قصة هاللفة؟ 10 ثواني؟ باي. سيطرت على كل الوضع وخلتهن كلهن على الشحن. هذه دا تشحن، تليفوني المكسور دا يشحن، انكر مالتي. Okay، وهذا دا تشحن، كله دا يشحن. ايدي بيها زيت، صار بي زيت لان خليت زيت مال حياة شعري.